هذا اسمعني الفعل بيد بس الله أو بغير يد الله؟ اسمعني بس يا استاذ محمد عشان تعرف ان القاعده غلط. هل الله سبحانه وتعالى وأنا اللي قال وضعتها؟ مش احنا اللي ما حدش وضعها اصلا، انت فهمتها كده من نفسك. احنا ما لا بنقولش. اسمعني بس خلاص عشان خلينا. تفهمني يا عم، فهمني. هل كل خلق يكون بيد الله؟ الجواب لا. اذا في خلق يكون بيد الله وخلق لا يكون بيد الله. اذا فعل الخلق لا يستلزم اليد دائما، كذلك الامساك لا يستلزم اليد دائما، ولا يستلزم اليد الا بنص. يعني احنا عشان نعرف ان الله خلق بيده دي محتاجه نص بقى. نعرف مين هو خلق بيده لما يقول ما منعك، قال يا ابليس ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي. فالضابط هنا هو النص اللي هو هيقول لك والله هذا الخلق حصل باليد في الجزئيه دي، لكنه لم يحصل باليد في كذا وكذا وكذا، او لم يذكر انه باليد في كذا وكذا وكذا. باليد أو فنثبت ما اثبته الله سبحانه وتعالى ولا نثبت ما لم يثبته الله. كل يقول نثبت ما أثبته الله، بس السؤال هنا يعني أنت تقول الخلق إما باليد أو بالقدرة، صحيح؟ او بقوله كن فيكون. واليد دي مش كل من هذه ضمن كل القدرة هذه يعني. عندكم ترجع إلى القدرة. حلو. الكلمات الكونية كما يعني صنف كما طب ما هو فعل الخلق باليد يرجع للقدره برضه. ما لي علاقة. يعني مثلا لما نقول إن الحق سبحانه وتعالى في قوله تعالى ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي، أو في خلق السماوات وما إلى غير ذلك، اللي أنتم قلتم إن هي راجعة إلى القدرة. أنا أسأل هنا بقى إيش هو الضابط اللي جعلك تقول إن هذا؟ لا أسأل عن الضابط النص تحديدا، يعني أقول ما فيش ضابط في النقطه دي غير النص. يعني انت مش تقدر تقول ان الله النص ما قال يد معناها يد حقيقية. لما تقول لي ضابط النص وما يد قالش. حقيقية وما يتبع ذلك، هذا كان اجتهاد لا بعض مش اجتهاد، الحنابلة مش واجتهاد اجتهاد. الشيخ لا مش اجتهاد، لا مش اجتهاد، خلاص لا مش النص اجتهاد. قال اليد يد الحقيقيه، اسمعني. السلف لما يقولوا يد حقيقيه، بلاش السلف، ابعد عن السلف، خلي النقاش عقلي. ما فيش حد من السلف قال يد حقيقية. افهمك بس يا عم، فهمني. دلوقتي صفه حقيقيه ايه معناها؟ الشيخ ابن تيمية تارة تفهم من يا كلامه عم انسى ابن تيميه وانسى ابن هو أنا بتنجان. يعني خلاص أنا ناقشك أنت. انساهم خطأ. ايوه إما ناقشني انا. حقيقية بمعنى الثبوت، إما حقيقية بمعنى الثبوت، أو حقيقية بمعنى القدر المشترك. أنت تثبت أنهي؟ طيب الاثنين بمعنى الثبوت أنت بقيت مفوض، بقيت أشعري معايا، أهلا وسهلا. صحيح. اسمعني بس يا ابن الناس، برضه بيقاطع برضه. يا ابني عايز تسمعني ومش عايز تسمعني. أنا ساكت أهو. الاثنين صحيحين. وجود الصفة حقيقة من جهة الوجود صح، ومن جهة القدر المشترك صح برضو. يعني السمع مثلا هو صفة من حيث الوجود موجودة، ولا هي معدومة؟ صفة السمع موجودة عندك وعنده. ها؟ قولين بينهم تناقض. تناقض ازاي يعني؟ القدر المشترك بين هذا وذاك تناقض. ازاي لا مؤاخذة؟ يعني لما أقول من جهة الثبوت أعني أني أثبت أن الباري تبارك وتعالى متصف بصفة اسمها اليد، بغض النظر عن أي شيء يأتي بعد ذلك. لا حلو، لحد هنا احنا متفقين انا وانت. قلت مش نفسي ما تشغبش، نفسي تقول جملة. أنا بسمعك أنت مش عايز تسمعني. نفسي تكمل جملة وتسيبني أرد عليها. طب خد أنا معاك دقيقتين وأنا أتكلم بعدك. مش دقيقتين، مش بنحكي حكايات، احنا خليك النقاش تداولي يا عم. طب يلا اتفضل، أنا سامعك أهو. دلوقتي يا صديقي العزيز، ثبوت الصفة لله سبحانه وتعالى له جهتين. الجهة الأولى هي جهة وجودها، يعني قيامها بذات الله سبحانه وتعالى. هل أنت تثبت قيام صفة اليد بالله سبحانه وتعالى ولا لا؟ لا. يبقى دي الجهة اللي احنا بنثبتها واللي انت ما بتثبتهاش. متفقين؟ يعني إن أردت من هذه الجهة إثبات اللفظ اللي دل بيه بالمعنى، مش اللفظ طبعا، مش اللفظ. احنا بنقول ان الصفة نفسها صفة مستقلة عن القدرة وهي قائمة بالذات. أنا سمعتك وأنت في الصمت. ممكن تسمعني النص دقيقة؟ اتفضل.
لما تقول لي يد، اما ان انت يكون مرادك من كلمه يد المعنى اللي اراده الله، ويكون ثبوتها على الوجه الحقيقي نفس مراد الحق سبحانه وتعالى. نعم، انا اثبت هذا وكلنا نثبت ذلك المعنى اللي اراده المولى عز وجل. انا ماليش دعوه باللي اراده الله. انا ما جبتش سيره الذي خلاص، اراده الله. انا لا اثبت الا المعنى الذي اراده الله وانا واراده ماليش أهل دعوه العلم بالجزئيه دي. انا بتكلم عن الجزئيه الاولى اللي هي هي هذه قيام الصفه. اسمعني، اللي هي قيام الصفه، اللي هي قيام الصفه بذات الله سبحانه وتعالى استقلالا عن غيرها من المعاني. يعني انت مثلا بتقول دي اليد هي نفسها القدره، يعني الذي يقوم بذات الله سبحانه وتعالى هو القدره مش اليد. لا، ممكن أقول لك إن اللي تقوم بالباري تبارك وتعالى شيء آخر غير القدرة، وممكن أقول لك هي نفسها القدرة، وممكن أقول لك شيء بالنسبة لي مجهول، وممكن أقول لك أقوال كثير. بس أكمل بعد إذنك، أكمل. ممكن أقول لك أشياء كثيرة تتضمن هذا القول. لذلك أنا قلت لك إن القول إن المعنى الحقيقي أو إن اليد الحقيقية إما بمعنى الثبوت راجعة لنظرية الشيخ ابن تيمية في اللغة، أو راجعة لمفهوم القدر المشترك. الاثنين ما بينهم تعارض، ما ينفعش تقول بالاثنين مع بعض، يا إما تقول بدي أو تقول بدي. أنت معايا ولا مع الدكتور؟ تاني مرة أخرى، ما تخرجناش من الموضوع. احنا بنقول ان وصف الله بان له يد، النزاع اللي بيننا وبينكم انتم هو قيام هذه الصفة بذات الله سبحانه وتعالى، اما على معنى القدرة فقط او اي معنى اخر زي النعمة او ايا كان. لا، احنا نقول الامام الاشعري يقول بان الباري تبارك وتعالى ماليش دعوة بالاشعري، اسمها اليد صفة ماليش دعوة قديمة. بالاشعري يا ابني، حتى ماليش دعوة بالاشعري. انا بقول انت انا بكلم انت شخص. حتى انا ما عنديش مشكلة ان انا اتبنى القول ده ولا اما ان نقول، اسمعني، اما ان نقول هي حاجة من الاثنين، يا نقول ان هي صفة قائمة بذات بذات الله سبحانه وتعالى لها معناها الخاص الذي لا يشترك معها معنى غيره، يا اما نقول هي صفة قائمة بالله سبحانه وتعالى لكن ما نعرفش ايه معناها، او معناها هو معنى صفة اخرى. صح؟ الاثنين قال بهم الاشعري. حلو. احنا بنقول ان هي صفة تقوم بالله سبحانه وتعالى، معناها غير معاني بقية الآيات. ما عنديش مشكلة في ده. حلو، يبقى ده الجانب الأولاني، الحمد لله رب العالمين. الجزء الثاني بقى وهو المعنى الكلي لهذه الايه؟ قدر المشترك معنى تفصيلي مش معنى كلي. لا، المعنى الكلي بقى، المعنى الكلي هقول لك هقول لك يعني ايه المعنى الكلي. يعني مفهوم نفس الذي يفهم من اليد المجازية هو نفسه الذي يفهم من اليد الحقيقية. لا، مفيش حاجة اسمها كده. يعني لما أقول مثلا يد مثلا بمعنى القدرة أو العجز، وكلاهما في لغة العرب موجود، سواء بالقدرة أو بالعجز كلمة يد بتذكر. أو لما أقول يد بمعنى الممتدة أو البعض إن كان يقبل الافتراق أو لا يقبل الافتراق، مش مشكلتنا. كلاهما عندك وصف جملي لنفس المفهوم. مش موضوعنا. أنا موضوعي كالتالي. فهمك إيه الموضوع؟ هقول لك ايه موضوعنا. المفروض يشمل يا مولانا. يا ابني طب اسمعني، يا ابني طب اسمع. اتفضل. ليه بتعيدوا الكلام 20 مرة ليه؟ انا قاعد ساكت وانت ما بتسمعش على فكرة. ليه بتعيد الكلام 20 مرة؟ ليه؟ طب يلا انا ساكت اهو، اتفضل. طيب تاني مرة أخرى، الجزء الأولاني احنا اتفقنا عليه خلاص، اللي هو جزء ان الله سبحانه وتعالى تقوم به صفة، وهي صفة اليد التي معناها غير معنى أي صفة أخرى. نيجي بقى للمعنى المعنى هذا المعنى، بما ان احنا في الخطوة الأولى جعلناه مفارقا لكل المعاني الأخرى الثابتة لله سبحانه وتعالى من جهة المعنى زي القدرة والنعمة ومش عارف ايه والكلام ده كله، بما ان احنا جعلناها مفارقة يبقى لازم نعرف لها معنى كلي. نجيبه منين المعنى الكلي ده بقى يا ترى؟ منين؟ نجيبه منين؟ حاجة من الاثنين، يا هنجيبه من العقل يا هنجيبه من لسان العرب. تختار ايه؟ ما هو من لسان العرب يبقى يشمل الحقيقة والمجاز لأنه هو كلي مش جزئي. لا
التخصيص ده انت جبته منين؟ ايه علة التخصيص؟ المعاني اصلا لها حقائق. مفيش حاجه اسمها المعنى له مجاز. مفيش المجاز ده. المجاز ده، اسمعني خليني اكمل الجمله على بعضيها. المجاز ده معنى يا استاذ ولي، قصدي المجاز ده اسلوب مش معنى للكلمه. ده اسلوب مش معنى للكلمه. الكلمه طب يد. ثواني هنا، ده قولك انت في المجاز ولا ده رأي مذهبك؟ بس عشان ابقى عارف انا بناقش بغض انهي. النظر، لا، ما هو هنا في فرق. ما هو كلمه يد هنا، كلمه يد هنا لو ده يعني. رأيك هناقشه، لو ده رأيك هناقشه، ما عنديش مشكلة. لو ده تصورك عن مذهب الشيخ ابن تيمية، لا، فلو هو خاطئ. يعني مش ده تصور الشيخ ابن تيمية اصلا. عنده المجاز والحقيقة لا فرق بينهما الا في السياق. اصلا ما فيش شيء عنده دي اسمه ممكن مجاز مستقل. يتحرق ابن تيميه، مش انا بتكلمش عن ابن لا تيميه. لا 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 لا، الامام الشيخ الاسلام يا يا عم صلاح. الله يرضى عليك، لما بقول لك اتكلم معايا انا، اتكلم معايا انا، خلاص ماليش دعوه بحد. جميل جدا. انا هسيبني من الشيخ ابن تيميه وهتكلم معاك انت. ما تكلمنيش في كلام اي مخلوق في التاريخ. اوكي طيب. اذا فهل نفهم القدر انتوا بتحبوا ليه يلا والشيخ ابن تيميه والشيخ ابن نعيم بن حماد والنعيم بن باذنجان. انا مش مشكلتي. لا انا طيب جميل جدا. انا بحب النقاش المستقل، بعيد عن قيل وقال، وبعيد عن الفنقله بشكل عام يعني. طيب ممكن بس تحرر لنا مفهومك عن القدر المشترك بعد اذنك يعني. عزيزي انا سالت سؤال، بقول المعنى اللغوي ده لاي صفه من صفات الانسان او الخالق سبحانه وتعالى، المعنى اللغوي ده بينتزع من ايه؟ بنجيبه منين؟ بنجيب من الخارج. من الخارج. حلو قوي. الاشياء في الخارج كده نستقرئ الاشياء اما باعيانها او بلوازمها، وننتزع من هذه الاشياء معنى كليا في الذهن فقط، ليس موجودا في الخارج. الله يكرمك ويبارك في عمرك، هو ده اللي انا بقوله تماما. فاحنا اللي هنعمله كالتالي، خليني اكمل جملتي لحد الاخر يا ابن الناس. مش سمعتك انا؟ انت بتزعل ايه يا باشمهندس؟ يا ابني مش سمعتك انا؟ انا بخاف ما تزعليش، ما تعليش صوتك كده يعني، اتكلم. دي اخر مره يا محمد، ماشي؟ دي اخر مره. يا اما هيتحول النقاش لنقاش غير ودي، تمام، وهفتح الكاميرا وهيبقى الموضوع مختلف. ماشي يا استاذ محمد؟ ده تهديد يعني ولا ايه يا باشمهندس علاء؟ والله افهموا زي ما تفهموا. لا افتح الكاميرا، لو بتهددني وفتحان الكاميرا افتح الكاميرا ونتناقش يعني. حلو قوي. لو سمعت صوت حد فيكم لغايه لما اروح اخلص على محمد عزت واجي، مش هذبحكم واكلكم الكلاب في الشارع. طب نكبس بس شويه يا جماعه عشان الكاميرا هتتفتح دلوقتي. اهم حاجه التكبيس يا شباب، اوعى تضيع التكبيس. مالكش دعوه انت بالتكبيس يا محمد، خليك في الكاميرا اللي هتتفتح دلوقتي. تاني انت يا شهاب. انت اظن بعد اللي انا عامله فيك ما تتكلمش خالص مع بني ادمين. بيقول لك كبس تاني. لا ده بعد اللي انا بعمله معاه ما يتكلمش مع بشر تاني، خصوصا وانا موجود يعني. اتفضل يا استاذ محمد. يلا. انا هسال السؤال وهنتظر اجابته. ارغي براحتك، بس بعد ما تخلص كلامك قول لي انا خلصت. ايه ارغي دي؟ والله انا قلت لك كان النقاش ودي وانت ما حبيتوش ودي، فانا مش معنى النقاش يعني انا اقول لك ارغي. معلش دلوقتي ركز معايا بقى هنا. يلا. المعنى لاي لفظ من اين ناتي به؟ ثلاث طرق لاستخراج معنى أي لفظ. إما
لدلالة اللفظ على تمام معناه فيسمونها دلالة المطابقة أو انا ما بسالكش عن دلاله، جزء معناه. ده وأنت اسمه تقدر ده تقول من أين اسمه نأتي بمعنى اللفظ؟ إحنا لا. عندنا لفظ، اللفظ هو قول مركب. قول المركب هذا ده تعريفه في اللغة أصلا، بغض النظر ايوه، عن تعريفه بنجيب بقى النحوي. احنا المعنى منين؟ انا بتكلم عن أنا المعنى. جالس أجاوب. ننظر المعنى بنجيبه منين؟ ننظر بداية إن كان هذا اللفظ مطابق لتمام معناه يسمى أن دلالة هذا اللفظ على تمام المعنى اللي وضع له هذا اللفظ دلالة المطابقة. عملية النظر هذه هي عملية استقراء للجزئيات الموجودة في الخارج. حلو؟ فدلالة عايز الألفاظ تقول لي دلاله المطابقه واللزوم والتضمن، صح؟ عايز تقول لي نعم. دلاله المطابقه واللزوم والتضمن، صح؟ أنا أقول لك دلالة طيب اللفظ دلاله على المطابقه، معناه معلش بعد اذن حضرتك، بعد اذن حضرتك، انا مش ده سؤالي، انا ما بقولكش ما هي دلالات الالفاظ على المعاني، ما سالتك، مش ده سؤالي. ما انا أنا قلت اجابتك يا ابن الناس، قلت لك نستقرئ الواقع، ننظر في الواقع، يبقى نستقرئ الكلام الواقع ده، يبقى الكلام ده ونجد. حشو، لا يبقى مش الكلام ده حشو، حشو، احنا ده استقراءنا حشو. للواقع دائر على هذه الاقسام الثلاثه. يبقى تقول لي مباشره بكلمه واحده نستقرئ الواقع. جميل. ثم الواقع بس كده، استقراءنا شكرا الواقع جزيلا. هذا دائر على ثلاث اقسام. ثم حلو قوي، حلو. نستقرئ الواقع، استقراءنا للواقع بقى ده يا استاذي العزيز، استقراءنا لهذا الواقع، المعنى اللي احنا بنستخرجه من استقراء الواقع، من لما استقرأنا اي واقع. الثلاثه اقسام اللي انا ذكرتهم. اسمعني بقى، لما استقرأنا الواقع بقى، احنا لما استقرأناه تمام، واستخرجنا معنى، بقى عندنا معنى، هذا المعنى معنى لازم. عندنا دلاله مش معنى. لا، بقى عندنا دلاله معنى. لفظ على معنى. بقى عندنا لا دلاله لفظ على معنى. يا ابني انا ما بسالش عن الدلاله، انا بتكلم عن المعنى. انا بقول لك انت كنت قلت لي احنا لما استقرئنا الواقع بقى عندنا معنى، قلت لك لا، بقى عندنا دلاله لفظ على معنى. نقول متى معنى بالاصطلاح لما تبقى دلاله مطابقه، بمعنى ان اللفظ ده يدل على نفس الشيء ده اللي هو المعروف بالمشترك المعنوي المتواطئ، يبقى هذا اللفظ دال على تمام هذا المعنى اللي وضع له. يبقى متى ذكرت هذا اللفظ فمعناه واحد، سواء صدق في زيد او صدق في خالد او صدق في عمر او صدق في ما صدق فيه. خلصت كلامك؟ نعم خلصت كلام. طيب هل اللازم ليس معنى؟ اللازم معنى زائد على الشيء يعني معنى ولا مش معنى؟ لا هو معنى زائد، مش معنى لنفس الشيء. معنى ام لا؟ ما حدش بيختلف ان هو معنى بمعنى متصور، بمعنى معلوم، هو معنى. شكرا. معنى رقم واحد. حلو، يبقى معنى. خلاص، المعنى اللازم والمعنى المتضمن والمعنى المطابق. يا دين امي على اللي جايبين اهلي على المقاطعه. مش في تفصيل يا بنات، في تفصيل في المساله. خلاص ارغي، خلاص ارغي، في تفصيل. ارغي. في فرق لما تقول المعنى بمفهوم المعنى المعهود اصطلاحا، او لما تقول المعنى بمعنى المعنى او ادراك المعنى في الراس اللي هو المعنى التصوري، بمعنى ان شيء يتصور. انت تقصد اي فيهم؟ تقصد واحنا كلامنا تصور. كل الاشياء لها تصورات، حتى التناقض له تصور في الراس. برافو على حضرتك. اذا يا استاذي العزيز، الاستقراء الذي نستقرئه من الخارج، الذي نستقرئه من الواقع، هذه المعاني حاجه من الاثنين، يا تكون مطابقه يا تكون غير مطابقه، صح؟ صح؟ حصر ليس ضروري. امال ايه؟ يعني قد تكون مطابقه، قد تكون ذاك المعنى، قد يكون معنى جزئي هو بعض الشيء اللي هو مش واصل. ما هو الجزء ده غير مطابق. مانع جامع لكل الشيء بمعنى واصل. ما هو الجزء غير مطابق. ما هو الجزء غير مطابق. لازم نعم. الجزء غير مطابق ولا لازم؟ الجزء غير مطابق. يعني انت تقول ان الحيوان ليس من زيد، يعني انت بتقول ان اللزوم هو المطابق. زيد. يعني لما اقول مثلا ان يعني اللزوم هو يعني اذا اصبح اللزوم هو المطابق. زيد حيوان، لا مش هو المطابقه، بس مفهوم المطابقه انه يعني في التعريف او في اللازم يطابق المعنى. لا والمطابقه تطابق المعنى. مش لازم لا يطابق المعنى، ومش لازم لا يطابق المعنى. يعني يمكن اللازم يطابق المعنى. لا مش دي ولا دي.
اللازم ممكن يطابق المعنى؟ لا، مش هيطابق لا، المعنى. لا يمكن يعني. لا، لا يمكن. خلاص حلو، يبقى اللازم لا يطابق المعنى، والتضمن يطابق المعنى. نعم، التضمن يطابق المعنى. يطابق نعم، يطابق المعنى. يعني دلالة التضمن هي دلالة المطابقة. لا، التضمن نعم، دلالة اللفظ على تمام دلالة التضمن، لا التضمن مش مطابقة. حلو، يبقى لا اللزوم يطابق ولا التضمن يطابق. نعم. حلو، يبقى الاثنين دول لا يطابقون، يبقى ده لا ده يطابق ولا ده يطابق، الاثنين دول لا يطابقوا، يبقى بقى دول دخلوا في القسم بتاع غير مطابق. يعني والمطابق دلالة هو الإنسان، دلالة ليس الحيوان مطابق. على الإنسان غير مطابقة. دلالة الحيوان على الانسان لا مش مطابقة طبعا، يعني لما يعني والا الإنسان، لصار كل انسان حيوان. من قال ما هو كل إنسان حيوان بالفعل، وليس كل بس حيوان إنسان. ما كل بس إنسان حيوان. يبقى كل انت إنسان حيوان. فعلا. طب ما أنت حيوان، إيه المشكلة؟ طب لا انا مش ده حيوان، تعريف انا المنطقي. حيوان ده ناطق. تعريف المنطقي. ماشي، لا طب انا ماشي. حيوان ناطق. المنطقية جميل جدا. إيه هي الحيوانية يا باشمهندس علاء؟ لو ممكن تعرفين اصبح الحيوانية؟ لو اصبح كل استنى اسمعني بس بس هنا، استنى اسمعني لو بس، أنا أول سمحت. مرة أشوف واحد نعم. بينازع في إن كل إنسان حيوان. حيوان طب بس. ما دي معلومة من بدائع العقول. حيوان بس حيوان يعني. زائد ناطق، حيوان زائد ناطق اصلا زائد مفيش. ناطق، ما ينفعش تقول لي الجنس لا يكون تمام يا اسمعني سيدي لو سمحت. الفاضل، اسمع، الجنس لا يكون وحده اصلا. الجنس لا خلاص يكون وحده اصلا. خلاص يبقى ما ينفعش يكون في يبقى جنس لوحده. لوحده. في خلاص فرق يبقى لازم. لما في فرق لما انظر لمفهوم ما فيش جنس بيوجد وحده اصلا، هذا ممتنع خلاص منطقيا. وانت جعلت الجنس لوحده. ما جعلتش الجنس لوحده، انا نظرت لجزء الانسان. الجزء ايه هو جزء الانسان الاعم؟ جزء الانسان الاعم هو الحيوانيه. بيقول لي لو ده صح يبقى كل انسان حيوان. في راجل يجلس في مجلس تدريس يقول لي كل انسان حيوان ومستشنع هذه العباره. طب ما كل انسان حيوان، هذه وش الجديد؟ كل انسان شكرا حيوان. جزيلا. شكرا تعريف جزيلا. الحيوان، تعريف معلش يا الحيوان يا استاذ. باشمهندس علاء هو الجسم بعد اذنك النامي بعد اذنك لو سمحت. الحساس بعد اذنك لو المتحرك سمحت. بالاراده. بعد اذنك لو سمحت. بعد اذنك. معلش الجنس هو ايه يا استاذ؟ الحيوان الجنس هو الحيوان اللي هو جزء الانسان، صح؟ جزء الانسان الاعم. الاعم، نعم. صح؟ يبقى نعم. الجنس هو جزء الانسان. نعم. اتفقنا؟ طيب جزء الانسان ليس هو مطابق للإنسان هو ولا الإنسان. لا مطابق للإنسان. ليس مطابق وليس لا مطابق. ليس مطابق وليس لا يعني مطابق. الجزء هو الكل. لا، ليس هو أنا قلت الجزء هو الكل. قلت ليس مطابق وليس لا يبقى ليس مطابق. مطابق، خلاص انتهينا. ليس ليس مطابق. مطابق وليس لا مطابق، إلا لو تقصد بعدم ازاي لا المطابقة. مطابق يعني؟ إلا لو تقصد بعدم المطابقة المعنى اللغوي دون المعنى المنطقي. يا ابني يا حبيبي المعنى المنطقي. انت من غير بالمعنى المنطقي جزء الإنسان ليس مطابقا للإنسان. جزء الانسان انسان، يعني ليس جزء الانسان مطابق. انسان. لا أنا يا حبيبي أنا جالس أقول لك لا، ليس مطابق طب ما وليس دام لا لا مطابق. يبقى ما ينفعش يبقى مطابق. وما ينفعش يكون غير مطابق. ازاي غير لا هو ينفع يبقى غير مطابق لان هو المطابقة. لان الجزء. اقول لك ليش. حبيبي لو سمحت. هديك معلومه تنفعك. اقول لك ليش ما ينفعش يكون له مطابق. لان تمام معنى الانسان الذي لا يقع الا بالحيوانيه والناطقيه، تمام المطابقه هنا يتوقف على الحيوانيه. فلا يقع الانسان، لا يمكن ان تشير لزيد وتقول زيد انسان الا بماذا؟ بالحيوانية. فلا يتصف بالمطابقة إلا إذا اتصف بالحيوانية وعرضت عليه الناطقية. فيكون ماذا؟ فيكون وصفه بالمطابقة متوقف على وصفه بماذا؟ بالحيوان. فلو لم تكن الحيوان، لفظة الحيوان لو كانت غير مطابقة لوصف الإنسان، ما كانش إضافة الحيوان إلى الإنسان هيعطيك المطابقة أصلا، لأن اتصاف المطابقة أو مصداق المطابقة في الخارج أصلا متوقفة على اتصاف زيد بالحيوانية. فلذلك ما ينفعش تقول منطقيا إما مطابقة أو غير مطابقة. هذه العبارة خطأ، لأن التطابق هذا لا يقع إلا باتصافه أولا بالحيوانية في الخارج. وحيوان اتصافه بالحيوانية يعني جسم. معلش بس حيوان يعني جسم نامي، عشان بس ما حد يعلق. ممكن بعد اذنك حضرتك لو سمحت بعد اذنك. طب حيوان يعني جسم نامي حساس. طب بعد اذنك لو سمحت. متحرك بالاراده. طب بعد اذنك حضرتك، تمام معنى الانسان هو الانسان الحيوان الناطق، صح؟ ده تمام معناه. ده انا هعيد تاني في اللي انا شرحته. ده انت مشكله.
انت بتنازعني في دي، انا هو في مش منطقي عايز بينازع في دي اصلا؟ انا مش عايز ما تعيدش ما تعيدش لو سمحت، ما تعيدش. تمام معنى طب الانسان هو ما انت الحيوانيه والناطقيه، صح؟ بتسال ليه تاني طالما ما عدتش بتسال ليه في نفس الجزئيه؟ طالما ما عدتش بتسال ليه فيها تاني؟ معلش، عشان انت رغيت، انا مش عايز رغي. تمام. مش الانسان ايه، هو انا الحيوانيه انا زائد جالس من الصبح الناطقيه، اقول لك صح؟ ان الحصر مش ضروري. انا جالس من الصبح اقول لك يا باشمهندس علاء الحصر ما هوش ضروري، ما ينفعش تقول لي اما مطابقه او معلش غير بس مطابقه، جاوب لان على وصف. سؤالي لو سمحت بعد اذن حضرتك. طب ايه السؤال؟ اتفضل. ما تعيدش الشرح، ما تعيدش تمام ايه معنى السؤال؟ الانسان. تمام معنى تمام معنى الانسان، اسمعني، تمام معنى الانسان هو المطابقه، صح؟ ويا دكتور احمد لو سمحت بعد اذنك ما تعلقش بحاجه، انت لسه داخل اصلا، انت عارف احنا بنتكلم عن ايه. المطابقه ليست تمام معنى تمام. الانسان هو مطابقه. المطابقه ليست يا عم خليني اكمل المطابقه ليست جملتي. تمام. انا فهمت سؤالك. المطابقه ليست تمام اه معنى الانسان. تمام معنى لما الانسان يا استاذ. المطابقه وصف اقول لك المطابقه وصف لتمام معنى الانسان على الحيوان الناطق. حفظتها ولا اعيدها لك تاني؟ المطابقه اللي بقول تمام، وصف. ما هو ده اللي انا بقوله. لا، ما هو ده اللي انت بقوله، بتقول لي تمام. المطابقه تمام معنى الانسان. لا، تمام معنى المطابقه الانسان باي شيء. تمام. لا، تمام دلاله اللفظ ككل على تمام معناه، سواء كان ايه هو الانسان او بقى؟ الكذا. المطابقه وصف. ايه هو بقى المطابقه ايه وصف. هو ايه هو المطابقه المعنى؟ وصف. ففي ايه هو حاله المعنى؟ الانسان في حاله يا ابن الانسان حبيبي، يا حبيبي اقول لو لك في سمحت حاله بعد الانسان. بعد اذنك لو سمحت يا استاذ محمود، بعد اذنك واهدى شويه. ده انا قاعد في الهواء والله، ولا كاني قلت حاجه. اوكي. معنى اتفضل. الانسان، المعنى المطابقي للانسان ايه هو؟ قصدك الحيوان الناطق؟ قول لي انت. الحيوان الناطق. ده المعنى المطابقي. نعم، المعنى الذي يطابق لفظة أو المعنى الذي يطابق لفظ الإنسان هو الحيوان الناطق، لأن الأصل برافو. يكون في دلالة اللفظ على تمام المعنى الموضوع له، واللفظ وضع لوصف الجسم النامي الحساس المتحرك بالإرادة. حلو، يبقى معنى المطابقي للانسان هو الحيوان الناطق، وهذا هو تمام المعنى. ثبت المطلوب. تمام معنى ماذا؟ تمام معنى امي. وش المطلوب اللي ثبت؟ وش يا المطلوب عزيزي اللي مش ثبت؟ احنا اصلا عايزين نثبت ان تمام معنى كلمه الانسان هو الحيوان الناطق؟ أنا عايز أثبت لك إن ما ينفعش تقول إن دلالة الالتزام أو أي من الدلالات اللي هي ليست مطابقة، ليست ضمن دلالة المطابقة بالليس اللغوية مش المنطقية، ما ينفعش تقول عليها دلالة غير مطابقة. ممكن تسمعني لأن بعد التطابق اذنك؟ لا يقع. اسمعني طيب، اسمعني اسمع الله. اسمعني بس، خلينا نمشي خطوه خطوه. يبقى احنا دلوقتي أنت ده عايز توصل المعنى. لمحل النزاع، ممكن تحرر لي محل النزاع هفهمك ايه هو لا لا لا، محل. حرر لي محل النزاع قبل أي كلمة عشان بس حاضر. ما نقعدش إن أنا محل أنا النزاع صراحة مش كان هتكلم في كالتالي، محل النزاع كان كالتالي، ان احنا بنقول أيوه، يا استاذ اقف لي هنا العزيز، بقى. اقف لي لما هنا. استقرأنا الواقع. اسمع بقى، انت مش عايز تسمع ليه؟ يلا انت عايز تتكلم بس، خلاص اتكلم بس لوحدك. ها يلا اتكلم اتفضل. لوحدك. لا، اقف لي هنا، اطلع لي فوق وقف لي، اطلع لي فوق بقى كده عند التشجيع وقف. بتاعك الجميل كده. يلا اتفضل. ايوه، اقف لي هنا، اقف لي هنا. قلت لي المعنى لازم. احنا لما استقرأنا الواقع اخذنا معاني، قلت لي المعاني دي اما مطابقه او غير مطابقه، صحيح؟ صح. ده كلامك؟ طيب، ينفع نقول على معنى من المعاني ان هو ليس مطابق؟ ما هو يعني اما مثلا يكون لما قلنا الانسان وصف الانسان بالانسان متوقف على جنسه، على جزئه الاعم اللي هو الحيوان، صحيح؟ متوقف عليه بس. اقف لي فوق بس بعد اذنك عشان نخلص من الليله دي كلها. اذا عشان نقول زيد انسان لازم يتصف اولا بالحيوان، صح؟ وبعد ذلك يتصف بالناطق. يكفي ان احنا نصفه بالانسان لان الجنس عله للفصل، صحيح؟ الناس مش هتسمعني، يعني مش عايز اسمع. ما انا بسمعك عشان اخلص معاك من الجزئيه دي. فين بتسمعني انت فين بتسمعني؟ يلا، ممكن تقف لي على الجزئيه اللي احنا واقفين عليها دي وبعد كده عشان نكمل. يلا معلش بس بعد اذن حضرتك، هل يكفي ان نقول الحيوان كافي في معنى الانسان؟ لا لا يكفي.
لا يكفي يعني؟ لا يكفي. لا يكفي. لا بس يكفي. يبقى عشان يكفي، عشان نتصور معنى الإنسان إحنا الاتنين، لازم الجزء الثاني من المعنى اللي هو بقية المعنى بقى اللي هو ناطق، لازم يندمج مع معنى الحيوان. صح؟ علاقته بالمطابقة وغير المطابقة. أفهمك بقى. لأن المطابقة، لأن لو قلت لحضرتك الإنسان حيوان فقط وسكت، ما هو القدر المائز بقى؟ هيبقى ايه القدر المائز بيننا وبين الخنازير؟ هو لو قلت حيوان فقط فأنت عرفته بجزءه الأعم اللي لا يتميز به أصلا، ما يبقاش الجزء الأعم إنسان. بقينا أنا والخنزير والكتكوت شيء واحد. مش شيء واحد، هو أصلا يستحيل تكون شيء واحد. معناها إن الجهة يبقى التمييز مفيش قدر مجهولة. مائز. يبقى مفيش قدر معناها مائز. إن لا لا لا، معناها إن جهة التمييز مجهولة، مش لا توجد جهة تمييز. لا. لكن خلينا نرجع، معناها إن جهة التمييز مجهولة، لأن يستحيل وجود مجهولة بس جنس حلو. أوسط. وهذه الجهالة جزء من المعنى ولا ليس جزء من المعنى؟ الجزء المجهول ده جزء من المعنى ولا جزء من المعنى؟ جزء من معنى إيه؟ جزء من المعنى اللي احنا عايزينه عشان نميز بيه هذا الشيء. احنا محتاجينه عشان نميز هذا الشيء، والا هيبقى الحصان هو الحمار، هو الكلب، هو القط، هو الانسان. أنت فاهم أنا بقول إيه يا باشمهندس علاء؟ فاهم أنا بقول إيه؟ فاهم. انت فاهم انا بقول لما بقول لك ان جهه التمييز ان هي تكون مجهوله، مش معناها ان هي مش موجوده، لان هو يستحيل مش هتبقى وجود موجوده الا لما نقولها. لحد اه ما نقولها جميل هي مش جدا. موجوده. انما لما تذكر الانسان، لما تذكر لفظ الانسان وتقول الانسان حيوان، انت هنا ميزت اصلا. ميزت ميزت إيه لكن ذكرت، لكن خصيت الجزء الاعم. يعني اسمع بقى، خلينا نقول الكلمتين. انت هنا خصيت الجزء الاعم، دون الفصل القريب. يعني ايه خصيت الجزء الاعم دون الفصل القريب؟ يعني كانك بتقول الانسان. ما هو الانسان؟ الانسان هو الحيوان الناطق. قلت الانسان الذي هو الحيوان الناطق حيوان. معناها ان انت ميزت بدايه لما قلت لفظه الانسان، ميزته بالحيوان الناطق، ثم ركزت على ايه؟ على جزئه الاعم اللي هو الحيوان. محل النزاع معاك مش في كل اللفه اللي لا، انت في كل مش ده بقى. عايز لو تقولها. سمحت بعد اذنك شويه، لو انا سمحت. اخطات في التسجيل. بص، لا لا لا، بعد انت بس اذن خلي بالك حضرتك عشان نخلص من انا عشان نخلص سامعك. من انا سامعك بقالي انت اللي بس لا، اللي انت بتتكلم. خلي هحكي بالك. كلمتين انت واتكلم. ملاحظ ان انت بس اللي بتتكلم. لا لا، انت ملاحظ هحكي بس كلمتين. ان انت بس اللي بتتكلم. معلش، ما جاتش على كلمتين وهسكت. كل اللي حضرتك بتقوله ده عشان ما تعترفش ان انت اخطأت في التشجير اللي انت عملته. لكن يا سيدي دعك من كل هذا. انا بقول لك دلوقتي، تصح دلالة المطابقة دون، ده سؤال اهو، ده سؤال انت هتجاوب عليه. هل تصح دلالة المطابقة دون اتصاف الشيء بجزئه الأعم بداية؟ ثانيا، هل جزئه الأعم هذا لا يكون ضمن هذه المطابقة؟ فكيف إذا سلبت عنه جزءه الأعم، واخد بالك، بقت دلالة المطابقة؟ هذا سؤال. يلا اتفضل. يا عزيزي، انت بتقول ضمن المطابقه وفي نفس الوقت بتقول ان هي مطابقه. ازاي لا مؤاخذه؟ لأن المطابقة خلينا نكمل جمله على بعضيها لو سمحت. يعني ما تتضمنه المطابقه هو بعينه المطابقه. دلالة الحيوان على الناطق، على الإنسان إيه؟ يا عزيزي، الانسان والبقره والكلب والقرد كلهم. تضمن. لو سمحت ما تجيبهاليش. خلينا نكمل جمله على بعضيها يا استاذ. تمام الشيء. اكتب بس العباره دي يا استاذي، خلينا نكمل جمله على بعضيها. اكتب بس وراه عشان انا هوريك يعني معقول انت عايز تتكلم لوحدك؟ ممكن. خلاص يا عم، انا اسف، انا هقفل الكاميرا واقعد اتكلم لوحدك. لما تخلص كلامك ابقى قول لي. ممكن ترسم لي دايره. لا، مش هرسم دواير. ابقى افتح انت الكاميرا وارسم دواير. هشرحها لك انا وابسطها لك والله عشان انا مش عايز شرح. طب خلاص، خلينا نرجع لاصل الاشكال. هو ده اصل الاشكاليه. هتسمعني؟ انت مش عايز تسمعني صح؟ طب يلا قل لي وش تصورك عن القدر المشترك. عايز تسمعني ولا مش عايز تسمعني؟ اتفضل يا باشمهندس علاء، انا سامع. طيب، الانسان والبقره والكلب والقرد دول 3 أسماء، 4 أسماء. جزء معناهم الحيوان. صح يا أستاذ؟ صح. ما بقاش في فرق بين هذه الأسماء إلا الحروف بس. غير صحيح. لأن في حقيقة الأمر أنا ما عرفتش
ما فهمتش. طب عدم ايه علمك عدم علمك يا باشمهندس علاء مش دليل على العدم، ده رقم واحد. لا في دليل فرق. على ايه بقى؟ طب دليل على ايه؟ دليل على ان دليل الاربعه على دول ان جهة التمايز يا سيدي الفاضل، اسمع بقى خليني اقول لك دليل على ايه. دليل على ان جهة التمايز مفقودة. انا لما بحكي ليش انا قلت لك ارسم دائرة؟ لو انت سمعت كلامي انا هكتب دلوقتي ايه الجمله اللي حضرتك قلتها دلوقتي دي، اللي هي ايه؟ جهه التمايز ايه؟ مفقودة او غير معلومة بالنسبة لنا، غير معلومة. مفقوده يعني. جميل جدا، نعم. شكرا. هو ده المطلوب اثباته، ان جهه التمايز وايه اللي مفقوده. مطلوب اثباته؟ يعني خليني اكمل وايه بس اللي مطلوب الجمله عشان اثباته؟ تفهم ايه اللي طلب انت بتقول ايه يا عم انت؟ يا ابني خليني اكمل الجمله لحد الاخر. جهه التميز مفقوده يعني ناقصه من المعنى. لا، لا غير صحيح. يعني كامله، يعني المعنى ناقصة كامل من كده. المعنى. في فرق بين ناقصة من المعنى وبين وجود المعنى لكن عدم علم يعني احنا بالمعنى. لما هنضيفها المعنى هيبقى كامل ولا مش هيبقى كامل؟ لما هتضيف ماذا؟ لما هنضيف جهه التميز دي هيبقى المعنى وانت ما كامل ولا مش بتضيفهاش، كامل؟ وانت ما بتضيفهاش، انت بتلاحظها. اضافتها دي معناها ايوه ان يعني لا. اقصد لما نضيفها للتعريف يعني. هو انت ما بتضيفهاش للتعريف، انت بتلاحظها، بتضيفها هذه. انت محسسني ان يا انا ابني لما عندي احب اكتب يا ابني يا عم حبيبي انا اسمع. اقصد ايه مش ده جافا. شكرا شكرا. تصبح على خير. تصبح على خير. تصبح على خير يا جافا. انا عشان كده ما بحبش النقاشات العقديه، عشان بيبقى فيها فلحسه على الفاضي وفيها كلام فاضي وهبل.